الكسكس نتاع اليوم بزاف بنين ويوجد بالخف، خاطرش غادي يكون بالخضره والحوت. اطباق الكسكس اللي نديرهم ديما ناجحين على خاطرش نستعمل كسكس ماما. اليوم ديت الخشين يعجبني بزاف، درت فيه الملح والزيت وفرغت عليه الماء سخون. كل كيلو كسكس يقابله لتر تاع الماء سخون ونخليه يتشرب. استعملت اليوم سمك ال merlan، نقية ونقطعه طريفات كبار ونتبلهم بالملح، الفلفل، الكمون، شوية زيت زيتون ونخليه بجهة. la sauce نتاع الطعام غادي يكون فيها البصل والثوم، والتوابل هما ملح، فلفل، كمون، كركم، عكري، رند، فلفل حار ناشف، وكمية مليحة تاع زيت زيتون. نقلي كلشي مليح ونزيد ال tomate ال concentrée، وكي تتقلى نزيد الطوماطيس المرحيه، يندمجوا شوية ونمرق بالماء حامي. الخضرة كانت بطاطا، courgette، زروديه، فلفل حار، واهم خضار هو البسباس والاوراق نتاعه، رموهم في المرقه يمدوا بنه شابه بزاف. وليت لطعامي وحليته والماء سخون اختصر عليا تفويره. نحطه في الكسكاس ونفوره 20 دقيقة، وكي توصل الخضرة 90% طياب نحط الحوت في la sauce، يحكم لكم من 5 حتى ل 7 دقائق maximum. ندهن طعامي بزيت زيتون، والنتيجة هي احلى كسكس بالحوت والخضره، على خاطرش ما كاين غير ماما اللي تعرف لها. À la prochaine.